اليوم أيها الأصدقاء سوف نتعلم إذا كانت الخلية أي واحد لنفترض موجود في داخلها أرقام، وطلب منا أن تتوزع هذه الأرقام كل رقم في خلية لوحده. كيف سوف يتم تصميم ذلك؟ عن طريق ميزة موجودة في تبويب داتا، وهي تحويل النص إلى أعمدة. نحدد ما نطلبه ونضغط هذا النموذج الذي يحتوي الخطوة 1 من 3. إذا اخترنا الخيار الثاني لأنه الأنسب لطلبنا، وهو يحدد يدويا الفواصل، بهذه الطريقة الدقيقة جدا نستطيع أن نقول لهذه البرمجة أنني أريد أن تفصل بين الأرقام. وإذا طلبنا منه زر نيكست نلاحظ أن هذه الأرقام تم فصلها وتوزيعها، وفي آخر المجال يطلب منا أن نحدد له الخلية التي سوف يتم اللصق فيها، وبذلك نحصل على ما نحن نطلبه من بيانات قد تم توزيعها من خلية واحدة إلى عدة خلايا. البرمجة بسيطة جدا، لكن عملية المتابعة ضرورية لكي نختار الأرقام والمراحل بشكل صح. نتمنى أن تكون المعلومة مفيدة لكم. نلتقي غدا إن شاء الله في فكرة برمجية جديدة.